مصادر غريبة وفاشلة للطاقة. الكثير من أنواع الطاقة في عالم العمل تجعل الأموال تتحرك، وتعد المفاهيم الجديدة والمشاريع المتجددة والاستثمارات الضخمة بمثابة وعد بمستقبل مشرق، والتي تقوم بتزويد احتياجات الكهرباء والنقل في العالم بالطاقة. ولكن ليس كل شيء يعمل كما نأمل في كثير من الأحيان، لذلك دعونا نلقي نظرة على بعض أفكار الماضي الغير ناجحة والتي قد تجعلنا نشعر بالامتنان لأنه لا يزال بإمكاننا توفير مصادر أخرى للطاقة. مركبات غاز الفحم. مع تحويل معظم إمدادات الغاز والنفط إلى الاستخدام العسكري خلال الحرب العالمية الأولى، كان هناك حاجة إلى بديل لتشغيل سياراتنا الخاصة، وباستخدام تكنولوجيا غاز الفحم من القرن التاسع عشر تم إنتاج الوقود عن طريق تسخين الفحم في أفران مغلقة ومحرومة من الأكسجين ثم التصفية قبل التوزيع، وكانت تكمن المشكلة في تخزينها، حيث تم ربط العديد من أكياس الغاز المرتجلة وغير المرئية بصريا بأعلى السيارات. وثبت لاحقا أن لهذه الطريقة مخاطر واضحة من حيث حدوث الحرائق، وذلك بالنظر إلى أن الكثير من الناس كانوا يدخنون في ذلك الوقت، لذا إذا كنت محاصرا في حافلة على الأقل أنت على علم بأنه ليس لديها قنبلة مثبتة على السطح. الأشرعة المربعة. كانت الرياح واحدة من أوائل أشكال الطاقة المتجددة، حيث كانت القوارب الصغيرة تعمل بالطاقة الشراعية منذ عام 3500 قبل الميلاد، وكانت الأشرعة المربعة التي استخدمها الرومان والصينيون والمشهورون من قبل الفايكنج في سفنهم الطويلة غير فعالة إلى حد كبير إذا لم تكن الريح وراءهم مباشرة، وهو ما أبرزته الأطقم الكبيرة المطلوبة على متن السفن العابرة للمحيطات. ومن أسلوب الشراع العربية تم اعتماد المزيد من الأشرعة ذات الشكل الثلاثي حول العالم، وذلك لإنشاء قوارب أصغر وأبسط وأكثر قدرة على المناورة، وتعرف هذه الآن باسم أشرعة القدم الأمامية والخلفية. وبدون هذه التطورات التي نشهدها اليوم في عالم السفن والبواخر، فقد استغرقت المستوطنات الداخلية والتجارة الساحلية وقتا طويلا للتطور. برج تسلا. في عام 1901 بنى نيكولا تسلا برجا يبلغ ارتفاعه 56 مترا في مختبره في لونغ آيلاند، ومن خلال جهاز إرسال نحاسي ضخم على القمة يهدف برج تسلا إلى إرسال إشارات الكهرباء اللاسلكية إلى العالم. وكانت الاختبارات الأولية إيجابية، وذلك باستخدام سطح الأرض لإجراء اختبارات وبناء أجهزة الكهرباء والطاقة في مكان قريب. وفقد برج تسلا تمويله عندما أكمل العالم المنافس ماركوني أول إشارة تلغراف لاسلكية في العالم بعد ذلك بوقت قصير. وتبقى نظريات المؤامرة حول سبب عدم استمرار خطط تسلا الكبرى، ولكن بعد كل شيء نجد أن الطاقة المجانية كانت ستضر بقطاع النفط. استخدام السكر. خلال فترة الكساد الكبير كان الوقود باهظ الثمن، لدرجة أن المزارعين الأمريكيين بدأوا في إنتاج الوقود باستخدام الكحول، وعن طريق استخراج السكر من الذرة تمكنوا من إنتاج مزيج من الإيثانول والديزل، ويستمر تطوير مزيج الوقود الحيوي هذا حتى يومنا هذا. ولكن يمكن إنتاج وقود الإيثانول النقي في المنزل من السكر، ولكن لسوء الحظ لم يحدث هذا مطلقا بسبب عدم توافر المعدات والوقت والتراخيص اللازمة للقيام بذلك. بالإضافة إلى ذلك تكلفة السكر الخام مرتفعة، والسيارات التي تعمل على الإيثانول النقي لا تزال غير قانونية في الولايات المتحدة. الأعاصير. محرك دوامة الغلاف الجوي الذي يبدو وكأنه مثير للريبة وكأنه شيء من فيلم الخيال العلمي، ويقوم هذا المحرك بتكرار دوامة تشبه الإعصار لإنتاج طاقة ميكانيكية، وذلك عن طريق تسخين الهواء من الأسفل في حركة دائرية، ويتم جمع الحرارة المنبعثة من الحمل الحراري بواسطة المولدات. وهذه الخطط الطموحة للمهندس لويس ميشود أسفرت عن عدة نماذج أولية من الإعصار منذ السبعينيات، ولكن حتى الآن كانت تقتصر الاختبارات على نطاق صغير من الطاقة التي لم تستخرج بعد حتى بعد تحسينها.
قد يستسلم المحرك المفصل إلى القانون الأول للديناميكا الحرارية، كما تثبت الطبيعة الأم فإنه يتطلب الكثير من القوة لصنع الإعصار. الحفاضات المستخدمة. هناك شيء ما ينبعث منه رائحة هذا الشيء بعدة طرق، لكنه حقيقي، حيث أنه في عام 2007 وضعت شركة AMEC الهندسية خططا لتحويل الحفاضات المستخدمة إلى طاقة في ولاية الكيبيك، واعتمد هذا المصنع الذي ينتقل إلى الطاقة على مبادئ مفادها أن الألياف والبراز البلاستيكي ستنهار جيدا في الانحلال الحراري، وهي عملية التدفئة بدون أكسجين. وعلى الرغم من وفرة المعروض من المواد الخام، إلا أنه لم ينفذ هذا المشروع. ربما كانوا قد سئموا من النكات المستمرة أو شعروا بالحرج من خططهم الكبرى، لكن المشروع الطموح لم يعد يظهر في سياسة الطاقة الكندية. الهواء. في أواخر عام 2000 شرعت شركة فرنسية صغيرة وشركة عملاقة هندية في مهمة لإنشاء سيارات تعمل بالهواء المضغوط باستخدام نفس آليات المكبس للسيارة العادية، وتطلبت هذه السيارة الجديدة هواء عند مقدار 4.350 رطلا لكل بوصة مربعة في صهاريج، ولكن هذا الضغط كان غير متوفر من المضخات القياسية. وعلى الرغم من أن السيارة استطاعت أن تصل سرعتها القصوى إلى 109 كيلومترات في الساعة، إلا أنها احتاجت إلى كهرباء لضغط الهواء في المقام الأول، وهذه مشكلة في الهند، حيث تعتمد الشبكة الوطنية بشكل كبير على بعض من أقذر الفحم في العالم. الطائرات النووية. عندما يتم ذكر الطائرات النووية على الفور يبدو هذا مرعبا حقا، فمنذ الحرب الباردة حتى الستينيات طور الاتحاد السوفيتي عدة نماذج أولية للطائرات التي تعمل بالطاقة النووية، وكان المبدأ العام هو أن الهواء الداخل سيتم تسخينه بواسطة قلب المفاعل قبل المرور عبر غرفة مضغوطة لتوليد قوة دفع، وكان الشاغل الرئيسي الذي شغل تفكيرهم حقا هو كيفية حماية الطاقم من الإشعاع المنبعث على بعد أمتار قليلة منهم. ثم كان هناك شاغل آخر وهو مسألة تركيب المفاعل، حيث أن المفاعل كبير وثقيل في الجزء الخلفي من الطائرة، وربما كانت القشة الأخيرة هي خطر السقوط النووي من أي حوادث محتملة. الفول السوداني. في بداية القرن العشرين ادعى هنري فورد أن الوقود الحيوي سيشغل المستقبل، حتى أنه كان يدير أول طراز له على الإيثانول، حيث أنه كان يريد استخدام محركات الديزل في معرض ووردز فير 1900 في باريس بزيت الفول السوداني، ولكنه لم ينجح. وعلى الرغم من أن هذا لم يحدث بسبب التنقيب عن النفط الذي كان صعبا في ذلك الوقت، إلا أن المكسرات قد تم تجربتها مؤخرا مرة أخرى. ففي عام 2012 استخدم مصنع الإسمنت الرشادي الأردني 24 مليون طن من قذائف الفستق كوقود لتعويض الإمدادات الضيقة من النفط والغاز في البلاد، وقد نجحت الفكرة هذه المرة. شاركونا رأيكم، هل تعرفون مصادر أخرى غريبة للطاقة؟